الملاحظة على دوك الخرجات ديال الروابا كتبين المستوى الثقافي والتعليمي ديالهم، وشي وحدين حسن ليهم انهم يبقاو مخبيين ويخدموا على الاغاني ديالهم فقط، وبلا ما يبقاو يديروا شي interview مع شي حد، وبلا ما يهضر بزاف وكثرة البلابلا. وماشي غير مورفين، زعما راه هكا غنولي مبيفي، فهمتي؟ حيتاش ما يمكنش انت يا rappeur وما عمري شفتك live وما عمري شفتك. وخليني من ديك اللعيبة ديال تكلم كي اراء. عمرك سمعتي توباك في شي interview؟ السيد راه كان فيلسوف واخا كان صغير في السن. A mission, I'm on my enemy's territory, then play my position. And homie know me, even that nigga that's wearing your chain. هادشي علاش خاصكم حتى نتوما تقراو كتوبة وتسمعوا المحاضرات باش تلقاو المواضيع فاش تهضروا وترابيو عليها وتوصلوا الميساجات للناس. كاينين شي روابا اللي عندهم واحد المستوى اللي مجهد، وهذه ما غاديش نكروها بطبيعة الحال، والكلمات اللي كيوظفوا في الاغاني ديالهم كينتقيوها بعنايه. رسول اللي غفران ملي نور انتان هاوي اللي يقسانا نخي ولا نوال. قلتها لك ونعاودها، طالب غير حقي نديه لو كان ماشي.